إنهم السلاح السري لرئيس الولايات المتحدة. إنهم مكان الشرف الذي يتوق إليه جميع الجنود الأمريكيين، كما يعرفون أيضاً باسم نخبة النخبة، وهم الأختام البحرية الأمريكية. الاسم الرسمي للأختام هي القوات الخاصة البرمائية التابعة للبحرية الأمريكية، وهي قوة خاصة تابعة للبحرية الأمريكية ولها 5 مهام رئيسية، مثل عمليات مكافحة الإرهاب والدفاع المحلي والأجنبي والعمليات المباشرة والتحقيقات الخاصة وما إلى ذلك، وبعض العمليات في غاية السرية أو خطير جدا. وقد شاركت هذه الوحدة فيما لا يقل عن 12 حربا معروفة، مثل حرب فيتنام والحرب الأمريكية العراقية والحرب السورية، وقد لعبوا في هذه الحروب دورا كبيرا. ويمكن القول إن الأختام موجودة في الجيش الوجود الأسطوري. إذا كنت تريد أن تصبح سيل فيجب عليك اجتياز الاختبار وقبل الدخول في تدريب سيل. إذا كنت تريد أن تصبح عضوا نشطا في البحرية الأمريكية، يجب أن يكون عمرك أقل من 28 واجتياز أسفو بالاختبار. هذا الاختبار هو اختبار الكفاءة المهنية العسكرية، ولا تقل حدة البصر عن 0.5، وهذه هي المتطلبات فقط لدخول مرحلة التدريب. عند دخول مرحلة التدريب يوجد أيضاً اختبار لياقة بدنية. نقطة أدنى معيار لاختبار اللياقة البدنية هذا هو أن تكون قادراً على إكمال سباحة بطول 450 متراً في 12 دقيقة و30 ثانية، و2.4 ألف في 11 دقيقة الجري لمسافات طويلة، وسلسلة من الاختبارات. على الرغم من أن هذه المتطلبات بسيطة، فإن هذه العناصر كلها نقاط إضافية للمشاركين. إذا كانت نتائج الاختبار ممتازة، فستكون فرص الاختيار تزداد، وبالتالي فإن المنافسة قاسية للغاية، وسيتمكن الموظفون المختارون من الوصول إلى مرحلة التدريب الرئيسية من التدريب. تستمر هذه المرحلة من التدريب لمدة 48 أسبوعاً. في أول 28 أسبوعاً ستذهب إلى مركز الحرب البحرية الخاصة في سان دييغو، كاليفورنيا، للحصول على تدريب أساسي على التفجير تحت الماء. بعد الانتهاء من هذه المرحلة الأولى من التدريب، هناك أيضاً تدريب ثابت على القفز على الحبل لمدة 1 أسبوع. بعد إتقانه، انتقل إلى مركز سبيس تكنولوجي وورفير سنتر في كاليفورنيا للحصول على تدريب تأهيلي في السقوط الحر العسكري لمدة 3 أسابيع. بعد إكمال أول تدريبين، ستدخل تدريب التأهل البرمائي الأخير لمدة 19 أسبوعاً. هذا التدريب التأهيلي البرمائي، بما في ذلك الصحراء والقطب الشمالي وجبل الغابة والمحيط والسماء ومناطق أخرى. لذلك يجب أن يتمتع أعضاء الفريق بقدرة قوية على التكيف مع البيئة. على سبيل المثال، في القتال الصحراوي، يتعين على أعضاء الفريق الاختباء في الصحراء القاسية والاندماج في البيئة. في التدريب القتالي في القطب الشمالي، فإن الفريق يجب اختبار قدرة الأعضاء على مقاومة البرد. وفي البيئة القاسية للبقاء على قيد الحياة، فإن التدريب في البيئة القاسية يجعل أعضاء فريق سيل يتمتعون بمهارات فريدة. اعتباراً من عام 2006 كان هناك 8 فرق، أكثرها غموضاً وقوة هو فريق سيل السادس. سيتم تعبئة هذا الفريق ونشره فقط في أخطر لحظة للرئيس. في عام 2011 نفذوا هجوماً مفاجئاً على ابن لادن بأمر من المرشد الأعلى للولايات المتحدة، وأكملوا هذه المهمة في باكستان. ولكن تم تغيير هذه الوحدة إلى ديف كرو في عام 1987، لكن الجمهور لا يزال يحبها باسم الوحدة السادسة من الحرب البرمائية الخاصة. فيما يتعلق بتشكيل فريق فاصلة سيل، يمكن القول أن التقسيم مفصل للغاية. من بينها هناك 3 إلى 40 وحدة عمل في فريق فاصلة سيل، وتضم كل وحدة عمل مقراً، والذي يتكون تقريباً من 2 صفردو. هناك فصيلتان تحت المقر، كل فصيلة تتكون أساساً من 16 فرداً. يمكن تقسيم كل وحدة عمل إلى 4 مجموعات أو تقسيمها إلى 8 مجموعات قوة نارية من 4 أفراد في القتال. بشكل عام، حجم كل فريق سيل قريب جداً من وحدة العمل وموظفي الدعم. هناك حوالي 300 فرد، ويشتمل جوهر وحدة العمل عموماً على القناصين والمتصلين والمسعفين والمخربين والدعم الوثيق ومشغلي الأسلحة الثقيلة وما إلى ذلك الأفراد. في الواقع، كان هناك في الأصل فريقان فقط. أول فريق سيل يقع على الساحل الغربي،
وفريق سيل الثاني الموجود على الساحل الشرقي. كما تم ذكره أعلاه أنه يوجد حالياً 8 فرق، ويمكن نشر كل فريق في أي مكان في العالم. وفريق سيل هذا عالي القدرة، بغض النظر عن مكان نشره إنه رادع للغاية. دعونا نلقي نظرة على تاريخها للجميع. نشأت الأختام خلال الحرب العالمية الثانية. في ذلك الوقت وبعد العديد من الملخصات، شعرت البحرية الأمريكية أنها بحاجة إلى كشافة شاطئية للهبوط لتحديد العوائق وبعض الإجراءات الدفاعية للعدو، وتوجيه قوات الإنزال للدخول. لذلك إنشاء مدرسة الكشافة والمغيرين البرمائية في فلوريدا لاختيار المقاتلين ذوي الخبرة الواسعة في التعامل مع الذخائر المتفجرة والسباحة من الجيش ومشاة البحرية. وقد تم إنشاء وحدة خاصة تسمى فريق التدمير البحري، ويجب أن تكون هذه الوحدة مألوفة لدى الجميع. أي الضفدع الذي يعتقده الجميع؟ يرجع سبب إنشاء فريق التدمير البحري على وجه التحديد إلى معركة تاراوا، التي نفذت في نوفمبر 1943، لأنه في هذه الحملة واجهت القوات المقاتلة الكثير من العقبات في البحر، وجنبا إلى جنب مع نيران مدفعية العدو. تسبب سلاح مشاة البحرية في الكثير من الإصابات في ذلك الوقت. لذلك أمرت البحرية بتشكيل 9 فرق التدمير تحت الماء، مسؤولة عن إزالة العقبات التي تحول دون الهبوط البرمائي للقوات علي الشاطئ. وفي وقت لاحق أصبحت هذه الوحدات وحدات استطلاع سباحة قتالية، وتطورت لاحقا إلى فريق التدمير تحت الماء التابع للبحرية أي سلف سيلز. تم إنشاء الأختام رسميا في عام 1962، والتي وافق عليها رئيس الولايات المتحدة آنذاك. في ذلك الوقت كان هناك فريقان من فريق سيل. تم نشر الفريق الأول في أسطول المحيط الهادئ، وتم نشر الفريق الثاني في الأسطول الأطلسي. لذلك تم نشر هذين الفريقين. تم تشغيلهما بشكل مستقل في البداية لتنفيذ بعض الحروب غير التقليدية والحرب ضد حرب العصابات والعمليات السرية. كان نطاق أنشطة الأختام في ذلك الوقت في البحر بشكل أساسي، وليس مثل العمليات البرمائية الحالية. في عام فاصلة 1967 أصبح المدراء التنفيذيون الأمريكيون أكثر وعياً بأهمية العمليات الخاصة. لذلك تمت إعادة تسمية مجموعة دعم القتال البحري باسم مجموعة العمليات البحرية الخاصة. وفي عام 1983 تمت إعادة تسمية يوديت باسم فرقة التسليم البرمائية. وهذا هو المكان ظهرت العملية البرمائية. أما بالنسبة للزي القتالي للأختام، فعادة ما تكون مموهة آير شرطة 1 وآير شرطة 2 وملتيكان، ويتم استخدام الزي القتالي كراي بريسيجنج 3. استخدام هذا الزي القتالي المشترك هو إرباك العدو ومنعهم من اكتشاف أنفسهم. يتكون شعار فريق سيل من نسر ومخالبين يحملان بندقية وحربة حول مرساة البحر. يمثل معنى النسر روح الحرية الأمريكية، ويمثل رمز البندقية الإيمان الراسخ بالدفاع عن الولايات المتحدة. ومعنى الحربة هو غريزة رجل الفقمة عند القتال في البحر. ومرساة البحر يمثل البحرية الأمريكية. هذا الفيديو هنا. نراكم في الفيديو التالي.